السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في القناة تاعنا رزق plombier. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وصحة فطوركم وصحة رمضانكم لو كنتوا صايمين. و اليوم غادي نوري لكم الطريقة كيف تسودي النحاس، النحاس تاع الغاز هذا. هذو les raccords deux pièces تاع الغاز لي يجو مع les vannes، شوف كيجو دايرين، فيهم ال joint داخل يسق هنا داخل الحاشية هذه. اليوم نوريكم الطريقة تاع كيف تسودي النحاس. هذه ال raccord تاع deux pièces كيما قلت لكم يجي مع ال vanne تاع الغاز. النحاس هذا 16، النحاس راه غالي راكم عارفين، هذا تاع الالمان، حاجة شابه 1 مليمتر. الطريقة تاع النحاس تاع la soudure تاع النحاس. اول حاجة النحاس كيكون جديد لازم تنقية بال papier verre، تحكه بال papier verre. papier verre هذا هو، هذا ال 400، انا نخدم بال 400. نقية تحكه غاية، هذا جا نقيته باش تسود لك غاية. كي يكون النحاس قديم ولا تاع فيه البنتوله ولا حاجة ولا تحكه فيه بلا مليح كيما هذا هو القديم، هذا قديم ها ولا ما يبغيش يتنقى لك، تحكها بلا ملح، يكون فيه بنتوره ولا l'enduit ولا يكون قديم. هذا غير باش نوريه لكم. تنقية الاولى، تنقية ثاني من الداخل، ثاني يكون فيه تراب ولا غبرة ولا هيا تنقي تحكها بلا ملح وتسودي ثاني به نفس الطريقة. هذا من يكون قديم ولا اخر من يكون جديد، باش يتنقى لك ترده جديد اللي يقلك تنقية ويومين تحكيه باش ترجعه كيما هكا. La soudure تسودي بالغاز، يتسودا ب l'argent. L'argent هذا هو l'argent، هذا تاع الطليان، حاجة شابه. هذا من تسودي به شي كلمة تسودي غاية. والماء يتسودا بال force brasier، الماء يتسودا بهذا، هذا يسودو به الماء تاي، وهذا يسودو به الغاز. الغاز interdit بتسوديه بهذا. تقولي لا ما عنديش لا والو، ممنوع الغاز، الغاز كاع ما نلعبوش معاه، الحية ماهيش مليحة. La soudure من تبغي تسودي، كاين اللي تسودا في الارض وكاين اللي تسودا في السماء. كي تبغي تسودي في السماء جبد ال tuyau شوية باش ما تضيعش البنتوره، في حال ما كنتش باغي تضيع البنتوره ولا جبد شوية. كي تكون عندك tuyau ولا في الارض قادر تسودي في الارض، ويبقاو غير les tuyaux واحد الحاجة خفاف تسوديهم في السماء. بسم الله. الاولى كي تبغي تسودي، هذا chalumeau Norgaz اللي نسودي نخدم به مليح. كي تبغي تسودي دير الرقة تحت ال tuyau باش يحمى غاية، يحمى الخف. كي يولي حمر، كي يولي حمر احمر احمر سودي. طيب نقول لكم الطريقة. حبه تاع briquet طرطق. تاني من تقعد تسودي ما تميلش ال tuyau، ما تسوديش بهذه الطريقة كيما واقف. الا كنت زعما انت تعرف تسودي غاية وتكون محترف لازم تسوديه، بصح لو كنت مبتدئ ما تقدرش تسودي كيما هكا. غادي يحشيها لك ويتسودها لك ال raccord، يسيل على l'argent، يسيل على ال raccord، يسودي لك ال raccord deux pièces ما يوليش يدور، يتسودها لك كاع. كي تسوديه وتنقي تسودها ولا مسودي غاية ما شاء الله، هذه براحة ما تخلي les traces ما والو، تسودا غاية وتدور غاية، تدور كاع تسود تبلع كاع la soudure. تروح تنقية الاولى غادي نبردوه بالماء، نقوه نحكوه، نقوه بال papier verre، نردوه يشعل ونعاودو نولو. هاني رجعت لكم، نقيته غاية، حكيته بال هاي، حكيته بال ماشي يبان لكم غاية، حكيته بال papier verre، نقيته غاية. تبغي ترده يبري يبري كيما هكا ال tuyau، نقية بالخل الابيض. جيب ديك الحبيله اللي نقوا بها الماعين تاع الحديد، اجاكس ولا كيسموها، ودير الخل الابيض فيها، ودير معاها كتانه، شمخ قبل ال tuyau بالخل الابيض وحك حك حك، غادي ترده يولي يبري، يولي كيما هكا. زعما اللي ما يعرفش كيف يرجع هكا يشعل، حكها بال papier verre ولا بالخل الابيض. كي تحكها بال papier verre زيدها ضرب لها بالخل الابيض يولي يشعل. هذه هي الطريقة تاع التلحيم، هاي راه مسودي بالعين المجرد يبان بلي مسودي. فهي هذه هي طريقه التلحيم تاع الانبوب تاع النحاس في l'étai، في l'étai ولا عندك raccordement غادي في ال tuyau، ولا خفت لا تضيع البنتوره والسيد مش باغي يعاود وكاع، جبد ال tuyau، حل les coulées زوج ولا زوج لي من زوج لي من، وجبد ال tuyau ودير الترنيفيس من الترنيفيس، المهم دير حاجة caler بها ودير رقه، وبعد شغل الرقة للحيط انت هكا تسودي وتستحفظ على السيد. ومن بعد نقي ال tuyau تاعك كراطيه غاية ورجعه. كي يجي بنتير من بعد كاع يبغي يبنتر يبنترها، يسيبها مقاي ويسيب حيه نظيفة وشابه. هذه ثاني رانا مسودينها من قبلها ولا مريقل. خاص ال vanne نديرو لها، مازال ما ركبتلهاش les cornets تراسيلها، مازال ما تخبطلهاش، ندير لها les vis تاعها. اكدوا لي على les vis تاع les vannes. هذه هي باش تجي خدمة شابه ونقيه. ايا ما تنساوش ديروا لنا abonner. شباب نقول لكم ثاني قبل ما la soudure اكدوا لي على كيسموه على les raccords هذو، نسيتها ما قلتها لكمش. les raccords deux pièces هذو تاع الغاز، واللي يجيو plats تاع الماء، تاع الماء interdit بديرهم في الغاز. شفت بزاف الناس يسودوهم في تاع الغاز. هذا يجي ال joint تاعه يجي تاع رقيق على تاع الماء، يدخل من الداخل، يجي الداخل هنايا وتزير كي دير كيما كيبقى الداخل. وتاع الماء يجي plat. هي الاحسن والافضل تسودي خدم ب les raccords deux pièces في ملاح في d'origine اللي ما يصداوش. هذا نحاس صفر، هادو Energical الله يبارك، صناعة وطنية وقيله يصنعوا هنا في غردايه، تاع علامة تاع اسبانيا بصح يخدموا هنايا. الاحسن تخدم بهم تسودي بهم ولا soudure ولا كيسموه la soudure، ما تليق تسودو بال force ب l'argent يكون مليح. هذا ال argent مليح، هذا تاع USA made USA ايش تاهي المملكة المتحدة، يكون مليح ماشي تاع الطليان، هذا يكون ماركة مليحة. و l'argent مادامك انت تحسب روحك راك درت حاجة شابه، ماشي دير force bras، force bras يدير 5000 ولا 6000 بصح هذا ما يسودوش به النحاس، ما يسودوش به النحاس تاع الغاز. هذا يجي واحد النهار ويطرطق، البرد يطرطقه ولا الماء ولا تطرطق يشلق روحه، دايرين interdit باش تسودي به الاخر. وهذا spécial الفضة spécial la soudure تاع النحاس. ايوا ما تنساوش ديروا لنا abonner وتفعيل الجرس وتبقاو على خير. والخطره الجاية ان شاء الله ندير لكم طريقه تقويس النحاس، غير ما كاش اللي يقدر لي ندير لكم الخدمة بالتفاصيل الممل، كيف تسانتري النحاس وكيف دير، وطرق ثانية واحد اخرين شابين باش تخدم وانت مرتاح. ايوا ما تنساوش ديروا abonner وتفعيل الجرس، تبقاو على خير.